رمضان مبارك سعيد يدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة وراحة البال، وان شاء الله بكل ما تمنيتو. وكنطلب من الله يتقبل لنا فيه الصيام والصلاة ويرفع علينا الوباء يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنقدم لكم اللحم بالبرقوق، كيجي رائع بزاف في المذاق، كيجي بنين وكيجي مدغمر كيف كتشوفوا الدغميرة تماما نفس الطياب اللي كيكون في الحفلات. كيجي زوين بزاف وكيجي بنين. ندوزو نشوفوا المكونات وطريقة التحضير. عندي كيلو الا ربع من اللحم ديال البقر. عندي 2 بصلات قطعتهم قطع صغيرة. عندي نصف كاس من الزيت، خلطت زيت نباتي مع زيت الزيتون نصف كاس. بالنسبة للتوابل عندي 4 معلقة صغيرة من البزار، ملعقة صغيرة من السكينجبير، نصف ملعقة صغيرة من الملح. عندي 3 الحبات كيف كتشوفوا نوريهم لكم من القعقلة والقليل من بسيبيسة، ها هما. ملعقة صغيرة مملوءة من الكركم، ملعقة صغيرة ديال السمن، عود ديال القرفة، شعيرات من زعفران. اذا كان ما متوفرش عندكم زعفران اعملوا ضامه ديال الزعفران، ولكن ما تكتروش الملح بزاف لان ضامه حتى هي مالحه. 2 فصوم من الثوم حكيتهم بالحكاكه، وملعقه كبيره من القزبر والمعدنوس قطعتهم كيف كتشوفوا. الان كنخلط المكونات. كنزول البصل كنخليه، من بعد كناخد اناء وكنوضع فيه اللحم وكنوضع توابل. بالنسبه للقعقله وبسيبيسه كنخليهم من بعد، ما كنعملهمش دابا، ما كنرقدهمش دابا مع التوابل، هما كنخليهم من بعد. كنضيف الان التوابل. كنخلي القرفة حتى هي من بعد، وكنضيف الثوم والسمن والربيع وزعفران شعرة كنضيفهم حتى هما. وكنضيف الزيت كنضيفو كله. والان كنخلط التوابل، كنشرملهم مزيان مع اللحم، كنخليهم يتشرملوا، كنرقدوا، كندخل المكونات. بالنسبه للتوابل كيبقاو على القياس ديال اللحم اللي كتعملوا على حسب الافراد العائله اللي عندكم. راه كان اللحم كتير راه كتزيدوا من الاقامه، كان اللحم قليل راه كتعملوا التوابل على حسب اللحم. الان ملي دخلت ليه المكونات شرملته، غنخليه مرقد مده 10 دقائق تقريبا، ومن بعد نكملو. الان كيف كتشوفوا اللحم اللي خليته تشرمل غنوضعه الان في الطاجين. كيبقى الاختيار ديالكم، بغيتو توضعوه في الكوكو توضعوه، انا بغيت نعملو في الطاجين صافي. وكنوضع هاد الشرميله اللي بقات ليا في الاناء صافي، كنحيدها منه مزيان، كنوضعها مع اللحم. والان كنضيف البصله، والان غنضيف العود ديال القرفه كيف كتشوفوا، غنضيفه هنا في المرق. وبالنسبه لبسيبيسه وقعقله كيف كتشوفوا الشكل ديالهم، غنقطعهم قطع على هذا الشكل هذا. بغيتو تدقوهم بالمهراز دقوهم بالمهراز، انا بلا ما عملتهمش في المهراز
صافي غير كنقرضهم بحال هكا، كنقطعهم قطع صغيره كيف كتشوفوا، وصافي وكنفتحهم مزيان كيف كتشوفوا. ها هي كيف كتشوفوا من الداخل. صافي غير كنفتحها وكنعملها في المرق. الان كنحرك باش نعمل البصله لتحت. باش نعملها لتحت باش تشحر ليا مزيان. النار ما تكونش مجهده، ضروري عملوا النار تكون مهيله باش البصله طيب على راحتها وتشحر. اذا كانت النار مجهده البصله غير غتحرق. ضروري النار تكون مهيله. والان غنغطيها وغنخليها طيب ليا. عندي البرقوق الاسود وعندي عود ديال القرفه. بالنسبه للبرقوق راه كتعملوا على القياس ديال اللحم اللي عندكم. الان عملت كاسرونه فيها الماء وعملتها فوق النار وخليت الماء حتى كيطيب، وغنرمي الان البرقوق وغنرمي فيه حتى عود ديال القرفه وكنخليه حتى يطيب ليا. الان ملي خليته طاب غنضيف سنيده. عملت 2 معالق كبار من سكر سنيده، غنضيفها باش يتعسل ليا. غنحركها. كنضيف ملعقه صغيره ديال الماء الزهر وكنضيفها معاه وكنخليهم يتعسلوا. بالنسبه للتعسال ما تعملوش سنيده والماء الزهر ملي كيكون الماء كتير، كتخليوه حتى كيطيب مزيان وكيكون الماء قليل، عاده كتعملوا سنيده وكتعملوا الماء ديال الزهر باش كيتعسل لينا مزيان. بالنسبه للحم كنطلعوا عليه وكنقلبوه كيف كتشوفوا. النار كنعملوها مهيله، ما تكونش النار مجهده باش ما تحرقش لنا البصله. خاص النار تكون مهيله باش يطيب لينا المرق والبصله تشحر على راحتها. كتبقى تشحر حتى كتذوب، كتولي بحال الدغميره. صافي وكنقلبوا اللحم على هذه الطريقه هذه، كنقلبوه كله. كيف كتشوفوا راه كيبقى يطيب حتى هذا الماء ما كيبقاش، كتولي غير البصله مدغمره. كنغطيه وكنخليه يطيب على راحته. كيف كتشوفوا صافي راه تعسل لينا. كيف كتشوفوا راه تشرب. صافي ها هو طاب. غنطفي عليه النار. الاخير كيجي على هذا الشكل هذا. كيف كتشوفوا كيجي هائل بزاف، كيجي بنين. وكيف كتشوفوا الدغميره كتجي رائعه وكتجي بنينه. متأكدة إذا جربتوه غيعجبكم لأنه فعلا كيستحق التجربة وما كياخدش لنا الوقت كتير، بسرعة كنعملوه والمكونات جد بسيطة وحتى الطريقة سهلة بزاف. كنتمنى يعجبكم الفيديو وتعملوا اشتراك في القناة والجرس باش يبقى يوصلكم كل جديد، وتبارطاجيو الفيديو مع الأصدقاء وبالصحة والراحة.